السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ اموركم هانيه؟ عواشركم مبروكه. الله يدخل عليكم سيدنا رمضان بالصحة وراحة البال نتوما وعائلتكم وما عز عليكم. وترحب بالجداد وبالقدام اللي داخلين عندي في القناه، واللي دخلوا جداد من طرف عائلة بوقاسم وسي الحساكي وعثمان، كنرحب بهم كاملين ومرحبا بكم في القناة عندي. دابا غادي ندوزو ان شاء الله غنقدم معكم السفوف. هانتوما المشاهدين، دابا غادي ندوزو للمقادير نيشان. انا خديت البانيو، حطيت معلقه صغيره، خديت نص كيلو ديال اللوز ويطرو ديال الزيت، طيبته مزيان حتى طاب مزيان. خديت 2 كيلو ديال الكاوكاو، خديت 2 كيلو ديال الطحين و2 كيلو ديال الجنجلان، ورابعه صغيره ديال ما بين حبه حلاوة والنافع، ولكن درت مع منهم 2 معالق كبار، وزرع هذا وزرعه الكتان وإيلان. خديت رابعه صغيرة ومعلقة ديال القرفه والكوزه والمسكه الحره. الكوزه حكيت غير شوية منها، مقويتش بزاف منها. وبالنسبة للسكر glacé درت نص كيلو. الحلاوة كتبقى لكم نتوما الاختيار ديالكم، واش تبغيوها حلوة ولا تبغيوها شوية ناقصه الحلاوه. دابا انا غنحط هاد الشيء النواشف ديال اللوز وداكشي كامل وغنخلطهم بعضياتهم. ها هما هي. ودابا غادي نخلطهم، نزيد اللوز، غنخلطهم مزيان وغنزيد عليهم عاد الطحين والزيت. الطحين رانا ملي حرقته رانا حارقاه في الدار، نتمنى ترجعوا للقناة راه مشاركاه معاكم. ولا كنتو بغيتو نوريكم كيفاش، عفوا، نوريكم كيفاش تحرقوه، ما بغيتوش تقلبوا، قولوها ليا نقدموا معاكم، نشاركوا معاكم عفوا. دابا انا درت الطحين وغندخل الطحين وداكشي كامل، ندخل فيهم اللوز وهذا، ندخل فيها هادشي كامل وعاد غنزيد الزيت. الزيت تخليوه حتى يبرد، ملي يكون سخون هو تيطيب، خصكو يطيب وترميو فيه واحد الضغيمه لا هي طلعت الفوق كتعرفوه راه طاب صافي، كطفيو عليه وتخليوه حتى يبرد عاد تبداو تخلطوا به. انا راه برد في مرة، انا راه درت نص يطرو ديال الزيت، هاد المقادير اللي عطيتكم، ولكن زدت شوية الزيت، زدت تقريبا 2.5 ديال العنبه، 2 كيسان ونص ديال العنبه اللي زدت. وبالنسبة للسكر درنا نص كيلو ديال السكر glacé. هيا نتمنى اللي وصلت لهنايا يدير لي j'aime و abonner، وكنرحب بالجداد وبالقدام اللي داخلين عندي في القناة، واللي دخلوا عندي جداد، اللي دخلوا من طرف عائلة بوقاسم والحساكي وعثمان، كنرحب بهم، مرحبا بكم في القناة عندي. ها هي نتوما الا عجبتكم هاد السوف ديالي ديروا لي j'aime، وشكرا على ديك الكومنتات والكلام الزوين اللي كتكتبوه التعاليق. هيا دابا غندخل هادشي كامل، ندلك هكا بحال اللي بالكف هكايا. هانتوما غتشوفوا لاحظوا اليدين ديال انا اللي كنصور، ولكن السيدة اللي معايا هي اللي كتخلط، انا شاده ليها غير البانيو. هانتوما يا لك اللي جربتوها راه فيها داكشي كلشي ساهل، والمقادير كلها مضبوطة، ما زعما ما كايناش شي حاجة اللي زعما درتها زايدة ولا شي حاجة، مضبوطة المقادير اللي فيها. هي اقتصادية والصوف طلعت غزاله معلكه وغزاله، ما فيهاش الزبدة، ما فيهاش الزيت البلدية، ما فيهاش العسل، زعما غير بالزيت، ولكن طلعت زوينة. على الزيت طيبوه مزيان باش يبقى لكم الصفوف زوينة. ها هي نتمنى التليفون تيعطيكم الاضاءة ديال الصفوف، شي كي جات معلكه جات غزاله، رانا زدتها الزيت. اللي قلت لكم 2 كيسان ونص ديال الزيت حيت جاتني ناشفة. ها هي انا غنوريكم المقادير بيدي باش تشوفوا كيفاش دايرة. انايا راه العطريه ديالها راه ما طحنتهاش بزاف، بالنسبة للوز والكاوكاو والزنجلان خليتها شي شوية، واللي بغى يليط مزيان العطريه راه غادي يطحن مزيان الكاوكاو واللوز. هانتوما يا نخليكم دابا مع الطريقة ديال السفوف. واللي وصلت لهنايا نولي نذكركم ما تنساونيش بال abonner و j'aime، وعواشركم مبروكه والله يدخلها عليكم بالصحيحه. ها هو اللوز هذا خديته فسختو رابعه، خديت ديال اللوز ودرتها في الاخر باش تزين ليا السفوف. دابا غندخلها فيها باش ملي تكونوا كتمضغوا غتلقاو اللوز. انا اللوزه فرقتها على جوج باش تعطيني كمية كثيرة. ها هي دابا غادي ندخلها ونرجع معاكم. هي من بعد ملي دخلتها وتاكلوها بالصحة والراحة، وبالسلامه عليكم.